يا مية هلا وغلا، اسعد الله اوقاتكم يا مية هلا. واليوم حارين شنو طبخ، شنو نسوي غدا، شنو نسوي غدا لان بعد يومين رمضان. راح اسوي قرنابيط وعندي تمن مطبقته، قرنابيط غسلته نظفته، مصلايه، سنين ثوم، عدس او حمص، معجون وماجي. طريقة سريعة وما يراد له شي، خليكم وياي. طبعا صوت المولد يعني تحملوه. ها هي هنا حبايب، اول ما البصل، بصراحة ما خليت لحم، يعني مشكلتنا احنا مو كلش اكالين لحم. بصل نسوي شرايح خفيفة، على قولتهم جوانح. تمام، انتوا قلتوا لي كل شيء تسوين تطبخين صورينا، فانا قاعد اصور لكم كل شيء اللي اشتغل بالبيت. سويت لكم عروض الطاولة البارحة، واليوم نسوي القرنابيط. الثوم همينه وياه ثرمه، وحمس البصل، الدهن، خليت زيت، خليت زيت هنا، خلينا البصل، بسم الله. خليتهم الثوم، انا اجيبه فوقه، النار ناصية خالتها. اكو قرنابيط ابيض ما يصير طيب. هاي والله ابني عاجبه، قال لي سوي مرقة قرنابيط، عاجبني. قلت له يلا حاضر، يتدلل. وهذا الثوم فوقه. تمام حبايب ماما، بسم الله الرحمن الرحيم. على السريع بس يتحمر، ندب القرنبيط عليه المعجون والعدس وشوية من الكزبرة وشوية بهار عثماني وخلاص. شغلته سهلة وسريعة جدا جدا جدا. بس يحمس اجيب عليه القرنابيط. تمام حبايب، تمن سويته. مو هاي احنا برمضان تمن ومرقة قليل جدا نسوي، بس هاي اخر يوم والله عندي باكر عقبه ما ادري. رمضان اعتقد الخميس. قلت لكم ابني عاجبه، اسوي له شو اسمه، قرنابيط. بس شو يخلي الحمسه مالته؟ لما يحمس البصل حط له خاشوقة شاي كزبرة. تمام حبايب، قليل من بهار العثماني. يابا يابا الريحة تجنن. طبعا بهار عثماني كل ما تخلص انا اوصي يجيبوا لي من تركيا، توصيل قناة الزمرد او قناة نور فوزي، هم دا يسوون، يعني دا يسوون توصيل. شكرا واحد، يعني الناس تشتغل حلو. هم كانوا عايشين هناك، عايشة نور فوزي وهذا الشغل هسه عندنا. قناة الزمرد انا دا اوصيها والله تجيب لي تدز لي بعد فد ريحة كلش طيبة. بس شوية يحمر. بنات الصيام حلو، انا كلش فرحانة برمضان، صدقون بالله. انا احب، يعني استقبل رمضان وافرح به اكثر من العيد، عكس العالم. ريحة طلعت تجنن. بس اخلي القرنابيط بقسم يقلوا، انا لا ما اقلي، اخليه هيجي ينحمس زين ويا الزيت والبصل. باعوا، بس اخلي على كيف هنا ينحمس. ولا صوت المولدة زعجكم، بس شو اسوي يا عيني انتو. هسه هنا اطبخ عليه ونار هادي حتى يحمص القرنابيط يحمص. تمام، وبعدين ارجع لكم نكمل الخطوه الاخرى. حبايب، هنا تقلى تقلى هنا كلش زين. اجيب عليه العدس ورا ما يتقلى، هم احمسه كله وياه. ورا ما يتقلى كلش زين عدس هم. انا احب قطع كبار، ما احب صغار يمرد بالجدر، لا هيك احبه. شوية ونرجع عليه. بس هنا خلي بصل، العفو المعجون حتى يحمس بالوسط بالزيت. ورا نخلي مي مغلي. تمام حبايب، بسم الله الرحمن الرحيم. لازم المعجون ينحمس، لازم. هاي كلش كفاية. خليت ثلاث خواشيق، ثلاث خواشيق معجون. احمسه، بعدين اخلطه سوا واحط له المي الساخن، مي مغلي. اذا ما تحمسوا المعجون بالزيت يصير بيه زناخه، المعجون ما طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. طلعت الريحه طيبه. بس نجيب له مي مغلي ونتركه الى ان يستوي ويثخن وتخلص المسألة القرنابيط. تمام؟ ان شاء الله تحبون المحتوى دا انزله. بسم الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله. لازم مي يغطيه. بعدين كم غلي واذب له ماجي، لا ما راح احط له ملح. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. بسم الله. ها هي. ورا ما يغلي انص عليه واحط له الماجي واحط له شويه دبس الرمان. خلاص هسه خليت الماجي بعد شوي يبقى نخلي دبس الرمان. وين دبس الرمان خليته؟ تدرون صار انسى، كنت حاطته بالكاونتر معزلة المطبخ. بسم الله. شوي دبس الرمان خلاص. كلمة خلاص، يعني هاي شفتوا اختصركم الطبخة. بسم الله الرحمن الرحيم. تبغى؟ ها حبيبي تمتم جوعان؟ لما تستوي مرقة وتمن صار ها طرشي شلغم سويناه حبايب. هاي الألمازة، هاي الشلغم باعوا شلون ما شاء الله يخبل صاير. باع اللون، باع اللون شلونه يجنن، والطعم ما اقول لكم. ها طلع عندنا ثرمة، اخو سمي يشرحوه هيك لي قدام ويخلوه تشبسوا. انا لا اتشبسه هيك حلقات كبار، لان حتى يبقى يصمخ 6 اشهر 7 اشهر ما يخرب، يبقى محافظ يصمخ. هاي الشوندرات، هاي الشوندر، حتى الشوندر صار لين يخبل. شوفوا حبايب شلونه، شلون طرشي شلغم يجنن. هاي مرقتنا استوت من كثر القرنابيط صارت تخبل. بس الصبح نتغدى وصوت المولد دمرني. بسم الله. باعوها ما شلون صارت ما شاء الله. يلا حبيت اشارككم بغدانا. الحمد والشكر لله، خير ونعمة رب العالمين. هاي تمن شعرية، وهنا هذا القرنابيط وطرشي الشلغم مالتنا. يا رب يديم النعمة. ويديم العافية ويديم الرزق والستر علينا جميعا. حبكم في الله، تنسون اللايكات.